ناز بيت مخري كورات أولات بصبوا ملكوا جلس أميام إذا لما عنت ما يترنا له أجندة بطعمي وساني حزب تجري بصبوا يدنارا حزب تجري لافتم تقال سلم علاماتنا شتوتات دسجا قرب مخانو بطعمي كل في نهزبنا قداينا نزارر لنا مالتي قدم حزي بزعال معات زي أقول لتنا زي أكم مستخون لنا ما يتنا كونوا خن خلينا إذا قلنا هزبنا متأي عدلنا نوصل لنا مالتي نهزبنا متأي عدل هزبنا بقات علي تعينت أود أدوات تديه اليوم حميد ولا منقص تديه اليوم يحش بناينا نمكر لنا بزاد راش زمالتي كم تعنتو كور وانا فوق وايت زاروا كافتم لحالفو تدخابره رزين دخونه وعلينا نقبر لنا ስለዚህ ድማ በደንቢት ማያይጥና አመጨረሻም በሓደ ሐሳብ ወርድና ንخدሉ ኩነታት ክፈጠር ነው ድሕርዚ ውሳኔ ዝምሕላፍናም خالت ጉዳያት ምንለው ድሕሩ ማለት ለመንግስትነት መምላስ ለብተበረጸ መንግስትነት መምላስ ብዙሓት ጉዳያት ለወየም ሳቶም ድማ ከምታ ድመጻናያ ላተመኻኸርና ላተዘራረብናይና ክንኸድ ማለት ሞክልተ ሓፀር ተጥራሕ ሐሳባት ለዋን ሓደ إذا جزياو دبهال من محدار كاب قادمهم جزياو دخونه مفتحي دعاتنا يو جزياو دخونه مفتحي دفترنا يا ودا دواي دزل لقيتاو دخونه مفتحي دفترنا يا يخونه همزي حدث متوقع ديولس لو دخونه عد خجشول نحرو له خينو تجرد محلف كلا تخونه تجرد من جديد يقوى سوات كيه الليو تحلفوا بناينا متوقع هو جزاو متوقع إذا جزاو من حدار دبهالم نيشة سلامنا تهاونا حدا ليت خلت ليت ده بسلام تحضرنا أوشتنا دلو حدا مقدالاتهم تملأنا لنا دعاتنا أي عود أدواء إمي نهز تقرأي شجرات نهز تقرأي تقال سلم علاماتات كسافعي من لا يخونه هامو خوين لجن إذا عود أدوازي سلام كفترنا يخاله حدنتنا كأكبرنا يخاله ملسو كاب شجر لا شجر لا شجاجرينا مسحفتنا مسنورتنا مسعاقمنا تسكرنا عددا لواو عددا صلات كنخون عدل فطر مالتي ስለዚህ ህዝብ ትግራይ بزحام عينت አወዳደባ ክምራሕ بزحام عينت አወዳደባ ክምራሕ አይሙጥነይ በታሪኹም በታሪኻው ቃልሱም አይሙጥነይ ህዝብ ድንሆ ኩነታትም አይሙጥነይ 2013 ተፈጸመሉ ጄኖሳይዳዊ ኩናት ድምምካት ብድኻፈለ መስዋዕትም አይሙጥነይ ስለዚህ ህዝብ ትግራይ ላውድ ሙጥኖ محاور لاود متنو أودادبا نمولو سينا نولنا مالك لاود متنو نمولو مجمرة خلا يزهزوزي ديت فتح له بزحت سجمات الله ديت فتح له بزحت سجمات الله بمكلاسنا تجرد حلواتنا أدحنا نخون نخلينا كم هزي ملنا كينت أف عدل فطرنا خوني خلي جن معات هزي دم حز الله بسلاحة عدت أف مالتي معات هزي الله أو كيندا تدوري كم تعنتو توهال مالتي زي هزوناي كنملو سنهنا تسألي ورود الله بوتا آياتنا بقال سدات نحو بوتاي خذ نملو سنخلنا أمناتنا ولد بتصحو أو إيد سألات تدور دقلو خناتات كنفتر يبنا بفتسم مالتي سلازي يوم عبيت حطتاتنا هذا التقرايا خيد دما كم تعنتو أول بيت مهرنا دولو هذا التقراي ناس النوت ياد اليوم ما نم حيلي بب جزيو لا مسا ما نم حيلي جزيو درهولو لا مسا هذا التقراي تشوف فلو خناتات كفتر يقول بقى دحر حزي لو كم ذا عينت خناتات نملو صلو خناتات يبنا بب موالو دواتح مناسي لا جبرنا نخدلو سرعات كابك علوه أكايدا كابك علوه بقى تقراي رأسات خلوه تنامج الرشاق على سناسي لا علاوة تدخل التقراي تفتر لوه إذا سلسة شح خلت شح عمت لا تقال سد مسح هزي ملسو عم تحتي إيد بالسجنة دور دقلو خناتات تفتر يا ولي مالك تسلسي زوم تجمعات زيوم زوم علامات زيوم زومنا هزي التقراي شتتات زيوم لافتك وصحوا ودخول بركة دمسح حدث أرنف دخول منجس يد لنا حزكو تبتاتنا وكينا لنا كم تعنتوك قلت الفتنة أو تحتي تمولو محاور له كابل معات قج الله جمهور مالت
كاوغوت لا قشت لا ولا كاوقشت لا طابيا كاو طابيا لا وردا كوردا لا لوزو لعلم مسخدفتا وانا مأسريتا ግን بتن همزه عمد ليول ገዛ ማለት ሓደ ሰቀላት ሰርሕ ሎ ወለድና ገዛ ካው ሁሉ ዕንጨይቲ ሞራል ወፁ ታ መእሰሪት እና ታ ቃለበት እሳን ድሕር ዘይታ አሰረት ታይ ዋጋ ነው ኻል ትርጉም ይውሊ ማለት ንፋስ ይብትኖ ገለ ይብትኖ ማለት ህዝብ ትግራይ ኮም ይኾይንሎ ጠማር ደይውሉ ብድዋዓሎ መጨረሻ መእሰር ደይውሉ ድብተን ህዝብ ይኾይናሎ ማለት ስለዚህ መንግስትና ውድብ ሰራዊትና ድጥርንፍ ሓደ ጠንካራ ማእኸል ያድልየና እዚ ንሕገብርና ኮይኑ ታብ ቅድሜና ድንሆ ችግር ንፈትሐና ጸላኢ ኩናት ተአወጀልና ይኹን ካልእ ተፈጠረልና ተወድብና ንቃለሰይና ከምተና ቅድሚ ሕዚ መንግስት ስለድነበረና ኮይና 2013 ተወድብና ተቃለስና ማለት ሕዚ መንግስት ስለደይብልና ግን ሁሉ ነገርና ኣብ ኢድ ብልጽግና ስለደወደቀ ብና ብልጽግና ቁልፊ እሱ ይኻፍተና እሱ ይዓጼና ማለት እዚ ንሕር ፈቅድና ንቅጽል ኮይና ታይ ምቅላስ አድሊና ኮይኑ ታይ መስዋዕት መክፈል አድሊና ኮይኑ 6-7 ዓመታት ኣብ ዕጽዋይ ክባይ ምእታው ታይ ትርጉም ኣለዎ ድኾደ ነገር እኮ ትዕገሶ እንድሕር ውጽኢት ዳምጽልኻ ኮይኑ ብትደሓሰብካዮ መንገዲ እንድሕር ክኸደይ ካለ ኮይኑ ግን ላፍትና ህዝብኻ ሕቶ ላፍትና ህዝብኻ ድሌት ክምለስ ኣለዎ ማለት ሕዚ ገለገሎም መንተ ህዝብና ካሸማቀቁ መንተ ህዝብና ክፈርሕ ታይውለው እንድሕር ዝ መንግስት ዝመልስናዮ እንድሕር ቤት ምኽርትና መልስናዮ ላውግእ ክናኣቴና ላው ኩናት ክናኣቴና كم الأول كفرار إحنا يمكرلو حزي أو كينات حمد لنا أو زلنا عرايا لما تهزي فلتاي بب معلتاي خوني ديوت ألاي بمدافع دودونا له بب معلتاي خوني دي دعات إنا لبري تمالكوا تمال مسوات دخافلنا لنا بمدفع بدودو مالت سلازي مقالة كحسن ديبله سلامينا لنا دبهال تخكل أي خوني أو تشجر كم دلنا أو كينات كم دلنا إذا سأل إذا ناقزي قداي نحرّي هنا حزم لما لا تقرأي وقك خافت كم دخل أبرايا لما تأدلو علتها منقص قاس مرعين خلينا مالك سلازي أو كويناتنا لنا لو وق متينا أي ترفي إذا أبقى بب مدرهم تزاربنا ينا قرص خوينا نقالس مخلنا مالك إذا سرعات زي كم هزوي سلدلينا كم هزوي خنتفق سلدلينا جزياو بيت مهري تجزياو من محدار دبها قصلنا يو تمرز أمنجس دبها ملسنا يو لو وق متي أي ترفي بقى وصلني السؤال وصلنا له حز حنا خنا طعم خناش منو أي نخل دلك كمراتي وقع خام دمرح سراويت خام تناخر دوسد مسودو تزرارو مسودو تردادو كخد خل منجسي مملاس بقى زياد مقوارينا كم سراويت كم أخلاي كوميتم تمايتنا دوسنا ماله سلزي نهز تقرأي علامة نهز تقرأي شتوتات نحكم الله سخينهم لا تمرز جزياوي منجز تي بيت مخرنا كملنا سلنا تبيت مخرنا دحر نوع على وسانيتات كوسني حقاف خنقورينا وإذا بيت مخرزي كل تشحي 10 سلسي تستوصيهم كلهم ناخالوت ودبات كاكات تقول حق منجز تم حيشيو حقاف يخوينو خيد كل تشحي 10 سلسي مالت حزد ما دحالفو 6 عامات مسحنا خوينم دتقالوس له ولتكا ودبات له أبنا هزب تقرأي متكل أبنا هزب تقرأي روحة ديواجيو سراويتنا له بعويو دزي أمم دحقف نافت أمي دبهال ويد ما منجس خط أيش تبيت مخر مالتي حزيز بيت مخرزي كيم اللس دول لوجن كم تهاله تحزد له جزء من محدار ما والكسرات كم دليتهم خجورها عدل يدفتر كم دليتهم مالتي أياق يقولهم قال يقولهم حدا والكسر كل نجار يوصلنا الخمالة كامنا والكسر وسانة لابنا هذا وسانة نملس ينانو لنا كامنا والكسر سلطان لابنا هذا سلطان نملس ينانو لنا نهز سلطان أي ملس دول سر نحر حالي خوينو بقى بلسقنا يكون دخل سلا يكون دخل نبي هزب يوصل هزب تأتي ودبهال هزب تقرأي كم عينت بوليتيكا مسألة عميمناي بهل ميمناي إذا أتجبر نحر حالي كم دول هو هزب تقرأي لا سكونه زل عالم رؤسا دنو كخد دلي أكل ترحيو دزد ما كلنا ببتوافرنا لعودي خنك على سلنا دول حساب إلني أو زي ما نقولهم ترخوا لما عنتي تتعلل لا تكايدو وترخوا سالم كساتف عدل مسلد رخوا بزاقات أمزي خبرتي هاي اللي كولي دلي أغني لي